بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الذي خلق والذي سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى
إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى الله يكرمك الله فيك قد وذكر اسم ربك فصلى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربك فصلى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى قد
صحف إبراهيم وموسى يا فادخلي في عبادي وادخلي جنتي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله ربنا يكرمك يا مولانا الصح. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي فادخلي وادخلي جنتي